अरबा ايوه نعم. पाकिस्तानी केस ما شاء الله باكستاني كل كويس. ما شاء الله باكستاني سعودي اخو. هذا سندي पंजाबी बलूचिस्तान खैबर पख्तून. सराय السلام عليكم ارباب. ارباب هذا انا بريجي اليوم باكستان هذا شغل ايش يعني؟ सभी गन्नम मालूम गन्नम बकरिन जो कम न कंदो माए बकरिन जो कहना पड़ता है के बकरिन जो केर कंदो हाँ ताल ताल आएगा यार जीप चाय छा थो चए गदा अचे त छा गदा चाय माफी मालूम अच्छा चांहि चांहि थो चवई दवा कहिड़ा तव्हां हेॾे छो था अचो पोइ जेकॾहिं तव्हां असांखे कहिड़ी कर गदा अरबी छा नथी आहे अचे अचो या चल आई यार ले नजाफा माफी अना चुप तुराब चुप तुराब चुप चुप انت شيل هذا شيل ان شاء الله لازم نسوي نظافه هذا انا شيل يجي انا شيل ويجي هذا يا عجر ارباب ايوه فك باب يلا والله شات होते यार नो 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 ارباب ये يا شيخ فك باب हेलो ارباب हेलो ارباب क्या اكل معلوم اكل معلوم नया है ارباب नहीं मालूम है ना هذا فك باب كذا باب هذا باب ما في معلوم هذا باب ما في معلوم يا عجر ايوه ارباب يلا جيب مويه سيارة مليان سيارة मालूम مويه معلوم مويه मालूम يلا नो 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 كويس ارباب كويس والله هذا ايش هذا انا كلمته حسنا على قناعته فلوس هذا ما في هذا ايش يجيبه هذا ما في كويس انت كلم هذا مبورة هذا ايش ओह नो مازورة انت كلم هذا ما انا اكلم مويه اشرب مويه والله معلش ما كيف معلش هذا كيف ما حسنا على आएगा شوف كيف هذا كيف मालूम هذا 100 ريال अंदर दियो 10 रुपए खपे 10 रुपए 100 ريال मालूम 10 रुपया केर मिया रियाल दी तो 10 रुपया يا شيخ انت ما في معلوم هذا 100 ريال انت خساره انت كيف حارس هنا 10 रुपया هذا كله 10 रुपया चवंदा 10 रुपया يا حبيبي ما في انت ايش كلام لازم هذا 100 شوف يا عجب ايوه ارباب ايوه هجر معلوم هجر معلوم هجر आएगा هجر معلوم هجر हाँ खबर है दी हाँ खुदा पता है। देखो ती मुकरे जाए हाँ पता है मेरे को ارباب هو كلام انا عارف طيب ايوه خلاص انت ما في معلوم मालूम ما- هو ما في معلوم هذا هو- معلوم؟ هو سواق मालूम बस خلاص معلوم ما في معلوم يلا يلا روح नो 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 هذا انا بكلم انا مالو هذا انا بكلم انا مالو تو تعمل خبر على البلد انا شيت انت ما في شيء مالك ارباب مالك ارباب نعم قلت واحد قاري ديدي كلام هو ऐसे में يا عجر تعال ايوه انا معلش والله معلش ايوه رو البيك معلوم ايوه معلوم البيك رو هذا هو سمك أيوة. سمك جيبه ايوه معلوم يلا مالك ارباب ايوه شوف هذا شوف هذا والله كله 100 هذا شوف والله كويس هذا 100 هذا شوف جبته سمك انا اكلم هذا فرشته هذا انت كلم هذا برشت هذا انا اكلم رو انت البيك جيب سمك ما في معلوم والله مشكلة معلش شوف يا عجل ايوه ارباب كمرة معلوم جدة كمرة معلوم فين كمرة جدة طريق هذا معلوم هذا لازم نجيب بلوك معلوم ايوه بلوك سيارة مليانة يلا نروح طيب ابشر ليش تزعل انا انتظارنا يلا नो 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 ايش هذا؟ انا اكلم رو جدة اجيب هذا بلوك هذا انت ايش تجيب هذا انت كلم هذا كشف هذا كاتي هذا بلوك هذا ما في انا اكلم بلوك والله هذا مشكلة اربعة كيف المشكلة هذا شوف يا عجل ايوه اربعة
انت معلوم هلقى معلوم ايوه جدا ايوه معلوم هلقى معلوم شويه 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 جيب اكل أيوة. شويه هذا واحد كرتون كل زمان جيب ان شاء الله. يلا روح طيب روح أيوة. روح جيبه No, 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 no. انا ما في معلوم اي شيء. انا ما في معلوم هلقى ما في معلوم والله ماليش ارباب. انا ما في معلوم هذا شغل هذا. انت عندك كل يوم قتال بعدين. انت روح دور انت يجي فادي والله انا ما في معلوم هذا. كيف يعني ترى؟ هلقى ما في معلوم جدا انا ما كان معلوم. شوف يا عتب ايوه ارباب. قلنا ماكل معلوم قلنا معلوم ايش معلوم هذا كان ماكل. يلا خذ فلوس ايوه ايوه جيب هذا اكل قنم ايوه كل يوم انت تكلم كل يوم ارباب اليوم انا لازم انادي هذا كاس اكل. ها قاس معلوم معلوم اليوم انا ما في انادي. انا عارف معلوم ايوه معلوم لازم تجيبه No, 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 no. ليه اليوم تاكل كيف انا تحقير هذا؟ كيف اليوم شوف ليل اليوم شوف هذا كويس ولا ما في كويس؟ شوف اي شيء. ايش والله اليوم 100 خلاص ايوه تعال انا اعطيه له فلوس والله شكرا هنا خذ 500 ايوه خذ 500 ايوه السلام عليكم اربعه. وعليكم السلام كيف حالك؟ طيب ولا ما في طيب؟ والله كويس الحمد انت لله كل يوم كلم شغل اليوم نفر شوف 100 ما في شيء هذا. شوف كيف هذا كويس هذا الرنج معلوم. كل يوم كلم كذاب والله ما في كل يوم هذا. شوف يا عجل ايوه No, no, اجل معلوم انا ما في ترى معلوم هنا. خبر पता है मेरे को معلوم ما في معلوم هذا معلوم هذا وكلام معلوم انا ما عربي هذا معلوم انا اردو عربي معلوم اجل معلوم ايوه خلاص. no, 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 no. شوف يا عجل ايوه كل يوم انت ما في جيب والله ان شاء الله اليوم ما في كذا سيدا انت اليوم. لو جدا معلوم جدا معلوم ايوه. لولو معلوم لولو ايوه جيب سامان هنا اكل طيب بطاقة في اول يلا روح No, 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 no. هذا جيب انت كلم هذا لولو هذا جيب هذا لولو شوف هذا لولو والله معلش نزل. والله معلش معلش على الله No, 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 no. وعليكم السلام هذا يجيبه انت كلم هذا جيب هذا. هذا ايش يجيبه انت كل يوم زعلان هذا والله هذا. انت كلم هذا ايش؟ حديد هذا حديد هذا ايش؟ هذا حديد جيك ما في معلوم هذا حديد هذا جيك والله مشكلة هذا. نزل يلا نزل No, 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 no. आज अरबाब दुबई गया हुआ है. आज मेरा पूरा चांस है भागने का. अच्छा वो आएगा बाद में जाओ नहीं आएगा तुम छोड़ो यार बाप क्या वो आ गया فين روح انا بقالة رونا. هذا اللي بقاله هذا معلش والله. ما شاء الله تعال تعال كل تعال 100 ما شاء الله आजा उर्दू मालूम ايوه معلوم खाना मालूम ايوه ما شاء الله ما सिंधी मालूम पंजाबी मालूम माशाल्लाह, सराइकी मालूम माशाल्लाह। बलोची मालूम अय्यो सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम अरबा शेर खलास जी बरातिब शोला शेर खलास उन्हें दियो नहीं यार बाबा لا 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 ما في والله جيب راتب هذا مو في ما في انا اترى اليوم اولادي